منو؟ أنا همام. هلا؟ هلا. هلا ابو همام، تفضل تفضل ادخل. لا لا لا، مستعجل وما اريد اقعد. أأمرني، شو تحب؟ هذا غايب، نسيبك، اتفق وياه، اجي للدائرة يوقع لي ويختم لي حتى منا قبل وجه بوجه. اسمعني زين، هذا غايب أول مرة أيس من عنده. مثل ما قلت لك راح يفضحنا. الشيء الثاني الشغل بالبيت أأمن وأفضل، والشيء الثالث 65,000 على كل معاملة، ما أنزل فلس. ماشي، هذني همي أنا. جيب. توقيع وختم مثل ذنيك. ماشي تدلل، يلا يعني الفلوس. هذي راح أطير، باكر من اللي تجيبهن؟ مختومات؟ أنطيك الفلوس. باكر؟ ايش بيك انت؟ هسه راح اطب لي جوا، اوقع واختم واجيب لك اياه، ايش بيك؟ يلا ورق. يعني الختم جايبه هنا؟ العدة كلها وياي، ورق ورق. مو تأمر، تأمرني أمر، تدري ايش قد وفرت علي؟ ازدحام وعرف وتوقيع وختم، افضل شيء هنا. اسكت ايش قد تحكي؟ عدها انت مستعجل، انتظرني هنا. اموت عليك من تشتغل عدل. لا بالله. أفعل.